الله وبركاته. معكم أشرف يوسف من قناة XX Games. طبعا هذا أول فيديو يكون فيه صوتي. أوكي يا جماعة، أنا شوي متوتر لأنه هذه أول مرة. الله، من بدايتها لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طبعا يا جماعة لو تركزوا انه هذا اول فيديو اصور، فيمكن تلاقون شوية ما قادر والله. اوكي شوف، خلاص هذا اول فيديو. يلا كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. طبعا اللي اول مرة يدخل على القناة، انا اشرف يوسف، جنسيتي اردني، وحابب محتواي هو التصاميم. يمكن اصمم اشياء وانزلها في القناة او فيديوهات ممكن يعني تفيدك انت تاخذها او تنزلها او اي شيء. فيا جماعة اكتبوا لي رايكم في التعليقات، هل جودة المايك كويسة او لا؟ وكمان هل تقترح لي العاب احسن؟ والله يعني هذا اول مرة، يعني لا تلوموني والله، لا تلوموني ان اللعبة مملة او شيء، لا تلوموني لانه هذه اول مرة. يعني اذا اخطأت الان قسم بيات الله افرجيكم طريقة. حطوا هيك بس ايزي، الاعلان روح جماعة. لا أحد يشوف ولا واحد منهم. والله ما دفعوا لي فلوس، لا بمزح والله بمزح عادي، نزلوه هنا يشي بس يعني اللي ودكم. انا جابركم على ايش والله. عاد هذه ما فيها طريقة انك تتخطى او شيء، لا هذا غصبا عنك. يعني الواحد ما ودي يصور شو هذا ايشو. ندري يا جماعة، لبين ما احنا مخلصين هذه المرحلة اقول لكم نكتة. في مرة في واحدة كانت بدها تستر نفسها، تخيلوا وش سوت؟ راحت على استراليا. مي حلوة صح؟ ألعب؟ طيب شكرا. مشكلة أنا ما بعرف اللعب كثير، يمكن تلاقوني بتحرك عادي يا أشرف، تعرف لها محترف بس ما يعني أنا واصل يمكن مرحلة كم والله نسيت. المهم واصل يعني مرحلة في 40 أو يمكن أعلى، بس بعد ما أنا عارف تحكم اللعبة، قاعد هي بس بأشر على اللعيبة وبس. طبعا يا جماعة لا أحد يسألني ليش قاعد بلعب اللعبة، والله مش داري، بس الله. وقريب راح نسوي سلسلة ماينكرافت، بس ماينكرافت مو الأصلية، لعبة ثانية بتشبه ماينكرافت. راح نسوي السلسلة هي باختصار، خلاص طلعوا لي مليون إعلان. السلسلة هي إني أسوي عالم الكريتيف، وأي واحد يكتب اسمه في التعليقات راح أسوي اسمه في الكريتيف، راح أسوي بلوكات ويكتب اللون اللي هو بحبه، وراح أسوي بلوكات وأكتب اسمه. أوكي، يمكن تلاقوا شوية يعني صوت هذا صوتي او الصوت اللي في الفيديو عالي، لانه انا مقرب المايك لعندي، يعني مقرب كثير مقرب،
وطي الصوت شوي او خليني انا بعد. يلا يا سلام، هذا احلى اشي يتلقلق هذا اللعبة معاي. يا سلام احلى اشي. طبعا يا جماعة لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب، واتمنى يعجبكم محتوى القناة. اللي وده يلغي الاشتراك او ما يحط لايك على كيفك، هو رأيك، انا ماني قاعد اقول لك ولا قاعد اجبرك. وكمان لا تنسون تصلوا على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. يا الله، حط بس يا رجال، هذه الطريقة راح تفيدك والله سووها جماعة لا أكثر يمكن أكثر من 5 دقايق بتلقلق معي اللعبة شكله، لأني قاعد بصور، فما قاعد بتلقلق اللعبة لأنها أول مرة تتعرف أول مرة تشوف واحد هي إيش فيه. والله يا جماعة خلينا نتكي. يلا لما نعدى المرحلة بقى أرجع لكم بعد 1,000,000 سنة. بمزح ودي أفرجيكم الجلطة اللي أنا بحس فيها يوم بلعبها. يا الله، يا رب يا جماعة، مو هي والله، خلوني على قلها افوت جول تقرب شوي من العارضة. شو حارسهم هذا، نوير ولا تيرشتيجن؟ حارسهم شكله نوير زائد تيرشتيجن زائد لوريس اللي هو حارس توتنهام زائد هاندانوفيتش زائد 5 وزائد إدرسون. هذا يجمع هذا بس والله، لأنه صراحة يعني قوي. يمكن انتوا شفتوا يا حبيبي صاروا 3 علينا. يا الله، الحين لما اتعداهم خلينا او يمكن اوكي يا جماعة، اوكي يا الله يلاق. بشوف اللعبة بعد ما اصور ومنتجه، بشوف والله لو بتعلق معاي لو ايش السبب، مو من التصوير، السبب من ايوه واخيرا صرت سريعة واخيرا. يا جماعة لا تناقشوني في اي فيديو او لا تكتبوا لي اي تعليق عن اسم القناة. انا مسمي اسم القناة XXGXX جيمر. بس المشكلة انه بعض الناس ما بيعرفوا يكتبوا، مثلا ما بيعرفوا اسم الصعب، لازم اكتب اسم سهل. والمشكلة انه كل ما اكتب اسم في قنوات كثير عن الاسم اللي انا بكتبه، كيف يعني ويش هذا؟ لا يس، لا أحد يناقشني في اسم القناة أبدا. والله لا تناقشوني، لأنه اسم القناة هيك طلع معاي، وأنا أصلا بحب كثير حرف الإكس والجي، ما حلو. اوكي اتوقع هنا راح ننهي المقطع. في نهاية هذا المقطع لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب، وقبل نهاية المقطع لا تنسون تصلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Peace out.